النهاردة بجد هنعمل تحفة فنية من علبة التونة اللي انتوا شايفينها دي. تابعوا معايا الفيديو للآخر وبجد هتنبهروا للنتيجة. أول حاجة جبت الخافض بتاع اللسان ده وقست مقاسه وعلمت على النص بتاعه. مقاسه كان 15 سنتي وعلمت على 7.5 عشان أقصها بالمقص. جبت كل خافض لسان لوحده ورحت قصيته بالمقص لنصين، وجبت النص ده وبعلم على التانية عشان تطلع قدها بالظبط. بعد كده هجيب مسدس الشمع وهلزق ال4 دول على علبة التونة من بره. اعذروني لو كان صوتي بس كده عشان تعبانة شوية. اهو حطيت الخافض اللسان او النص بتاع خافض اللسان، حطيت الاولاني وده التاني. لقيته عايز يتساوى كده بالمقص، رحت سويته عشان ما يبقاش شكله وحش. اهم حاجة الفينش النهائي يبقى شكله حلو. اهو بصوا برضو بساوي ده. ياريت يا جماعة تدعموني بلايك وشير عشان يوصلكوا كل جديد، ولو لسه مشتركتوش في الصفحة ياريت تشتركوا وتعملوا فولو. اهو بصوا ده الاخر واحد، دي هتبقى الرجول، 4 رجول. اهو بصوا. بعد كده جبت الصدف ده وهلزقه على علبة التونة من بره، وياريت يبقى مش كله حجم واحد، يبقى كله مختلف عن بعضه، كل واحدة مختلفة عن التانية عشان بتدي شكل حلو اوي. انا جبت كمان صدف اشكال مختلفة، هلزقه داير ما يدور العلبة من بره، الاطار الخارجي. ياريت بقى تنفذوا الحاجات اللي انا بعملها دي وتوريني شطارتكم في الكومنتات، ولو عايزين اي افكار جديدة تعملوها قولولي وانا اعملها لكم. اهو دي الصدفة دي حلوة اوي، بتدي شكل حلو اوي. بصوا كده انا خلصتها، لزقت الصدف كله من بره وبنضف الشمعة اللي حواليها. ارشها بقى بالسبراي الذهبي ده. بعد كده جبت دي الصفاية بتاعة الحوض يا جماعة، بتجيبوها من عند تاجر الادوات الصحية. برضو رشيتها بالسبراي الذهبي. اهو بصوا الشكل بقى حلو ازاي بعد ما اترشت، اديناها لون حلو قوي. وجبت الخرز اللولي ده هلزقه كده من بره بمسدس الشمع، وفي الخطوة دي بالراحة قوي عشان الشمع ما يلسعكيش من السخونية بتاعته. عايزة اقولكوا يا جماعة ان دي مبخرة، والمبخرة دي بتتباع بمبالغ والله العظيم في المحلات. احنا بصوا عملناها من غير اي تكاليف. اهو بصوا بلزق اللولي، هلزقه داير ما يدور العلبة من بره. بصوا بقى الشكل بجد ما شاء الله، الله اكبر، تحفة. بصوا بقى لما حطيت فيها البخور، بحط فحم طبعا الاول بعد كده بحط البخور، بجد وهمية، لازم تجربوها.